السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يا عبد الله بن أمة الله الحواء، اذكر العهد الذي كنت عليه في دار الدنيا وخرجت عليه إلى دار الآخرة. كنت تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتشهد أن الموت حق وأن القبر حق وأن السؤال حق وأن البعث حق وأن الحساب حق وأن الجنة حق وأن النار حق وأن لقاء الله تبارك وتعالى حق. إذا جاءك الملكان الكريمان الهائلان المسميان بمنكر ونكير عليهما الصلاة والسلام، فأيقظاك وأجلساك وسألاك من ربك ومن نبيك وما دينك وما قبلتك ومن إخوانك، فقل لهما بلسان طليق فصيح بلا جزع ولا فزع: الله ربي ومحمد النبي والإسلام ديني والكعبة قبلتي والمسلمون إخواني. ثبتك الله بالقول الثابت، ثبتك الله بالقول الثابت، ثبتك الله بالقول الثابت. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.